رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله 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 رب البرايا أستغفر الله من الخطايا
الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تقبل الله منكم ومنكم. تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم وبارك على عين العناية وكنز الهداية وإمام الحضرة وأمين الله وزين القيامة وكنز الحقيقة وشمس الشريعة وطراز الهدى وناظر الملة ونبي الرحمة وشفيع الأمة يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله
كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون وسلم تسليما كثيرا يا الله يا اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المؤمنين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المهاجرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنصار اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المجاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المجتهدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الشاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المرابطين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد النادمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد التائبين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الصائمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الصادقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المتصدقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الصابرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الناصرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المنصورين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الفاصلين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد
سيد المرشدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المرتشدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الخائفين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الخاشعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الخاضعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المتقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المحسنين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المخبتين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الحافظين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الحامدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المحمودين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد العابدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المصلين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد القائمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الراكعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الساجدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المسبحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المهللين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المكبرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المستغفرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد
محمد سيد المتطهرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الشافعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المشفعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المشفوعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المادحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأكرمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنجبين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المعصومين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المقبولين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المبشرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المنذرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الزاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد القانعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المساكين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد العادلين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الناصحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الفاتحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الرازقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المرزوقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الفائزين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد العائدين اللهم صل
وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأعرفين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المكرمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنورين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأربعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الطائعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المتوكلين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد نسب الناسبين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المخلوقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد أولاد آدم أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأتقياء اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأولياء اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنبياء اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد اليمانيين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد اليثربين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأبطحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد القرشين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد البشير النذير اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي المكين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الزمزمي الأمين اللهم صل وسلم
سيدنا ومولانا محمد النبي المصطفى. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الحصى والأحجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد النجوم ومنازلها. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الطيور وعيشها. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الملائكة وتسبيحها. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الأيام ولياليها. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الشهور وأيامها. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الإنس والجان. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد حروف القرآن. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد البروج ومنازلها. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد ما في البر والبحر. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الأنفاس المخلوقات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد أشعار الموجودات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد جميع الدعوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع النجوم إذا طمست. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع السماء إذا فرجت. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الجبال إذا نصفت. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الرسل إذا عقدت. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الشمس
إذا كبرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع النجوم إذا انكدرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الجبال إذا سيرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع العشاء إذا عطلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الوحوش إذا حشرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع النفوس إذا زوجت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الموءودة إذا سئلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الصحف إذا نشرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع السماء إذا كشطت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الجحيم إذا سعرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الليل إذا عسعس اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الصبح إذا تنفس اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الكواكب إذا انتثرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع البحار إذا فجرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع القبور إذا بعثرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع السماء إذا انشقت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الأرض إذا مدت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الجبال إذا خلقت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع السماء إذا رفعت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الجبال إذا نصبت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الأرض إذا سطحت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الشمس إذا أضحت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا
ومولانا محمد مع الليل إذا يغشى اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع النهار إذا تجلى اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الأرض إذا زلزلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الصدور إذا حصلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الحاجات إذا قضيت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الدرجات إذا رفعت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع السيئات إذا أبدلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الحسنات إذا أغيرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد السماوات وما فيها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد السحاب وقطرانها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الرمل وحصاها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد النمل وبالأدرجها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد دواب البر والبحر اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد من يصلي عليه اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد غفرانك لخلقك اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد قضائك على خلقك اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد
تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولله الحمد أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين